شيدوا هذا المبنى هرهور السابع عشر. حارة الضبع بيته الشام يمكن سطايف يا لالي. Can I have one Milkato for now? لا عم بخليه. نار حزور وين رايحين انا وياك؟ هلا اول شغلي تجربتك اليوم لا بسكليت ولا سياره ولا مشي، بدك تطلع لاول مره بحياتك بالمترو او بالترام اللي بيجي اسرع. جاهز لمغامره المترو نار؟ نلحق المترو يا نار؟ والله يا نار كل يوم عم بتفاجئني اكثر واكثر. هي اول مره بيطلع بالمترو واموره تمام، مبسوط مروق، عم يراقب السيارات الرائحه والجائعه. برافو ناري برافو. طلع عن جد زلمه. زلمه هذا النحل زلمه. هلا صحيح مصدوم من صوت التيت الباب فتح فيه، بس انه منيح كاول مره بالمواصلات العامه يعني. انسان ما عملها. نعم نساني بيك نساني. مبسوطة؟ وصلنا يا ناس. شفت لي ابل قد ايه زحمه يا نار؟ خلص رح نجيب لك سامسونج بلا لك الابل. هلا اخذك على محل يا نار جدك السادس ما اجى عليه. نار اذا شميت ريحه غريبه ما تدوخ. احنا بامستردام هلا وفهمكم كفايه يعني. وفي شغلات ما فيك تطلع عليها، بس تشوف اشاره قط كبير وبيده قط صغير ما تطلع. تمام؟ شو عم تتفرج على اليمين ولا على اليسار؟ انا ماشي بالعكس. انا ماشي بالعكس هنا. والله بدي فوت اخذ قهوه. نار تشربك قهوه معنا؟ شو حاب تشرب؟ نار شو بدك؟ ميلكاتو ولا شو بدك؟ هاي المنيو شوفها. ميلكاتو. Okay. Can I have one Milkato for now? Okay, thank you. It's like our week is going out, so day by day he's getting better. How old is He's 4.5 months. He's famous cat in Namibia. We have Maine Coons. The Maine Coons is the biggest breed of house cats. With the long hair. Long hair, but they're But really he's more, like, yeah. there is bigger than this. But There is bigger. Yeah, for Okay. other, but not for you. Yeah. Have a nice day too. Bye. محبوب يا نجمو محبوب. خلينا تبرد نار، خلينا تبرد. بدك شلموني؟ يلا نار شوف على السريع للملكاتو تبعه. هلا هنا جاي عم تطلعنا. كيف بدي اعرف هلا؟ تعال يمين. طلع على الشاورما. ايوه لمح سيخ الشاورما. مو صحية هاي كلها زيوت. نار البوس كمامي الشرطة نار. شوفوا بسس. ظريف هذا. بدنا بوكس غير الاسناني اللبني وغير اللبني. يا عيني على المناظر الخلابة يا عيني. نار شوف لي الإطلالي. شفت الحمامة اجريها مقطوشة بيسي سفت؟ يا حرام اجريها مقطوشة الحمامة. يا غرام يا غرام بجعة تعي بجعة. هذا عم يخوفنا. تعي بجعة. بجعة لا عم بخليه. بستاهل البخة. جبتها من آخر الدنيا وهي مفكرة في أكل. اجت لقيت كاميرا بوشها. منيح اللي ما نتفتني أنا ونار وأكلتنا على الغداء. لسه ما عرفت وين رايحين يا نار.
فاجئك مفاجأة بحياتك ما كنت متوقعها. نار تفرج على القارب هيك، بدنا نروح أنا وياك شي مرة مشوار رومانسي أنا وياك وشو. طبعا أنا بكون السائق يعني ما تقبل. كتير حلو المنظر يا نار كتير. شوف المنظر يا عم تشوف النوارس. هلا عرفت شو هالإطلالي هي نار. هالإطلالي لو صحت لجدك ما مات صح؟ روبوت كده. سي هاي. ليش ما عم تقول هاي للعالم ولا؟ صاير عم تشوف حالك على الجمهور يعني كمان انت لسه ما بلشت ما شهرت لك البنت هاي طنش تضرب القارب مشوار القارب. سي هاي هاي. نار مسلطن على هالمناظر صح يا نار؟ قد ايه حلوه هيك مناظر. لوين اخذنا ورايح لوين ترارارا. هلا والله اخذك على محل رح تتفاجئ فيه نار ما كنت متوقعه انت. اجدادك اسسوه بعام 66 وكان له دور كبير ابان. هلا بس توصل بعرفك عليه ومصورك جنبه. لازم تكون تعرفوا ودارسوا بالتاريخ اكيد جايكم درس تاريخ. نطلع بالقارب ناخذ شوق صح؟ ناخذ شوق معنا. معقول تروح لحالك والله بتكسرك شو. هو وصلنا يا نار وصلنا بعد دقيقتين عير دقيقتين. قل مرحبا. ها ما تشوف حالك على العالم بعدين تصير العالم ما بتحبك. شو رايك بالحضاره؟ شفت قديش في حضاره نار بالعمار وهيك. شيدوا هذا المبنى هرهور السابع عشر بس شلحوه يا الكلاب. هاي حكي قبل الهدنه. لا حيف عليه هرهور السابع عشر. هرهو ليك الحضاره ليك. ما حكى لك جدك انت هاي القصص كلها وشو صار وكيف حرروها للقلعه؟ في عالم عم تضحك علي. نار شو مشان العالم عم تضحك علينا يا نار؟ قال لك كيف حامل البيتي مثل المرأة اللي حامله ولد. معلش يا نار فداك. وينه المكان؟ يلا رح نوصل. المكان اللي رايحين له تراث لإلكم. هون لازم يكون عم دور عليه عريس. معقول مسكر على الكورونا نار؟ تتوقع انت هيك؟ شو رأيك انت كمحلل هيك؟ نار هذا اللي إذا دارس بالتاريخ هرهور السابع عشر شلحوه هاي القلعة الكلاب بس رجعوا حرروها. هرهور الثامن عشر. هرهو نار هذا هو المحل اللي جايبك عليه كان كتير حلو. كلوز. شو اسمه؟ سكر يا بيسي. أنا يلا خير بغيرها عن اخت الكورونا. والله نزعت لنا كل شيء الكورونا يا نار. شو بدنا نعمل يا نار؟ بس نار ما تاكل هم. في عندي مشوار ثاني لك رح اخذك على محل ثاني كتير رح تحبه يعني ما كأنه صار شيء. انا كنت حاطط خيارين بلان اذا ما لقينا شيء او كذا او كان فل او هرهو. ما قلت لي رايك بالجونا؟ قد ايه حلو الجو. شكلك والله بتحب المي. قال بقولك ما بيحبوا المي. والله شكلك بتعشق المي. هيك هذا القارب. قوارب هدول يا نار قوارب. قل لهم هاي يا بيسي مرضى. والله انك حكي لك قلبي هالبيسي حكي لك قلبي. لازم تقول عالم هاي مشان العالم تصير تحبك. المية بتجيكي يا قطة ومحسوبك عطشان. هرهو على كوبري العباس. حارة الضبع بيته مش هذا يمكن هذا بس طايفة السياقات امبارح طافتها. اللبنانية السجرية. الله على الصوج اللبناني. تعال نشوف. الله حيوك يا لبنان. هلا شو عندنا؟ تشيز هلا في شغلة مهمة كتير لازم تعرفوها انه انا بدي شهر لفرجيكم امستردام يعني مو حلقة واحدة. انا هذا مشوار واحد فرجيتكم 1.2% من اللي موجود بامستردام.
So wait for more. انطروا الجزء الثاني يوم الثلاثاء لحتى تشوفوا وين أخذت نار، وبتمنى إذا عجبكم الفيديو تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة.